بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين ومتابعي الكرام، يسعدني إني أقدم النهاردة تاني فيديو ليا في القناة الجديدة بتاعتي، قناة مصطفى خليفة يوتيوب. الفيديو ده هيكون فيه معلومات جديدة على الأغلبية. يسعدني إن أنا هقراها من الموبايل وأقولها لكم، برغم إن أنا يعني حاططها على الفيسبوك ونشر المنشور على على الجروبات بتاعتي والجروبات اللي انا مشترك فيها. بس انا عارف ان هو في بعض الناس اللي هي بتستخدم الفيسبوك تقريبا ما بتستخدمش اليوتيوب كتير، والعكس صحيح برضه. عشان خاطر كده انا حبيت اشارككم المعلومة معايا. ان شاء الله يعني معلومات هتعجبكم وهنستفيد منها. ونبدأ على طول. أول حاجة، المعلومات بتتعلق ب: هل تعرف كم عدد أنواع الماء في القرآن الكريم؟ القرآن الكريم ذكر 21 نوع من الماء، لكل واحد منه طبيعته الخاصة. 21 نوع. أول نوع، نوع رقم واحد، الماء المغيض، وهو الذي نزل في الأرض وغاب فيها، وغاض الماء يعني قل أو نقص. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: وغيض الماء وقضي الأمر، من سورة هود. راح هقول لكم إن شاء الله رب العالمين نوع الماء والتفسير معناه إيه، والآية اللي ذكرته في سورة وفي سورة إيه. نوع تاني من الماء، الماء الصديد، وهو شراب أهل جهنم والعياذ بالله، اللهم أجرنا منها يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى في سورة إبراهيم: من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. النوع رقم ثلاثة، ماء المهل، اللي هو ايه، عبارة عن القطران ومذاب من معادن أو زيت مغلي. يقول الله تعالى سبحانه وتعالى في سورة الكهف: بسم الله الرحمن الرحيم: وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، والعياذ بالله، اللهم أجرنا يا رب. النوع الرابع، ماء الأرض، الذي الذي خلق مع خلق الأرض ويظل في دورة ثابتة حتى قيام الساعة. يقول الله تعالى سبحانه وتعالى في سورة المؤمنون: بسم الله الرحمن الرحيم: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض، من سورة المؤمنون. النوع رقم خمسة، الماء الطهور، وهو العذب الطيب. يقول تعالى في سورة الفرقان: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. النوع رقم ستة، ماء الشرب. يقول تعالى في سورة النحل: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب، من سورة النحل. النوع رقم سبعة، الماء الأجاج، يعني شديد الملوحة وهو غير مستساغ للشرب. قال سبحانه وتعالى في سورة فاطر: بسم الله الرحمن الرحيم: هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. وفي سورة الواقعة يقول سبحانه وتعالى: لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. النوع رقم 8، الماء المهين، هو الضعيف والحقير، ويقصد به مني الرجل لضعف تحمل مكوناته للعوامل الخارجية. يقول سبحانه وتعالى في سورة المرسلات: ألم نخلقكم من ماء مهين. النوع رقم 9، الماء غير الآسن، وهو الماء الجاري المتجدد الخالي من الملوثات. يقول سبحانه وتعالى في وصف أنهار الجنة في سورة محمد:
فيها أنهار من ماء غير آس. النوع رقم 10 الماء الحميم، والعياذ بالله. حمى الماء أي سخن، والماء الحميم شديد السخونة والغليان. يقول تعالى في سورة محمد: وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم، والعياذ بالله. اللهم أجرنا يا رب. النوع رقم 11 الماء المبارك الذي يحيي الأرض وينبت الزرع وينشر الخير. قال سبحانه وتعالى في سورة قاف: ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. النوع رقم 12 الماء المنهمر، يعني المتدفق بغزارة ولفترات طويلة من السماء فيهلك الزرع والحرث. يقول سبحانه وتعالى في سورة القمر: ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. النوع رقم 13 الماء المسكوب الملطف للأرض، يعني ويعطي الإحساس بالراحة للعين. يقول تعالى في سورة الواقعة: وظل ممدود وماء مسكوب. النوع رقم 14 الماء الغور الذي يذهب في الأرض ويغيب فيها فلا ينتفع منه. يقول تعالى في سورة الكهف: أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. النوع رقم 15 الماء المعين، يعني الذي يسيل ويسهل الحصول عليه والانتفاع به. يقول تعالى في سورة الملك: فمن يأتيكم بماء معين. النوع رقم 16 الماء الغدق الماء الغدق الوفير، يعني الوفير. يقول سبحانه وتعالى في سورة الجن: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. النوع رقم 17 الماء الفرات، يعني شديد العذوبة. يقول تعالى في سورة المرسلات: وأسقيناكم ماء فراتا. النوع رقم 18 الماء السجاج الماء السجاج بالثه، وهو ماء السيل. يقول تعالى: وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا في سورة النبأ. النوع رقم 20 ماء الأنهار والينابيع، اللي هو الذي يسقط من السحاب فيجري في مسالك معروفة. يقول تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم في سورة الزمر: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض. النوع رقم 21 والنوع اللي هو رقم 21 الأخير اللي هو الماء السلسبيل، وهو ماء في غاية من السلاسة وسهولة المرور في الحلق من شدة العذوبة، وينبع في الجنة من عين تسمى سلسبيلا. اللهم وعدنا يا رب، لأن ماءها على هذه الصفة. يقول تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: عينا فيها تسمى سلسبيلا. اللهم اسقنا ماء سلسبيلا يا رب العالمين. اللهم امين يا رب العالمين. هنا انتهى الفيديو، وان شاء الله المعلومات دي ربنا ينفعنا بها باذن الله رب العالمين، ويجعلها في ميزان حسناتنا جميعا. وحابب اقول لكم قبل ما اختم الفيديو، يا ريت يعني حضراتكم فضلا لا امرا تدعمونا باللايك لو عجبكم الفيديو، والاشتراك في القناة، وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد من فيديوهاتنا التي سوف تكون على هذه القناة من هذا النوع، يعني معلومات قيمة فريدة ان شاء الله رب العالمين. ربنا يقدرني واقدر برضو يعني اقولها لكم في فيديوهات جاية ان شاء الله رب العالمين. بس انا محتاج تشجيعكم، ويا ريت حضراتكم برضو كل واحد تعليق ظريف كده بدون مجاملة. اللي عايز ينقد ينقد عادي، ما فيش مشكلة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا دايما بحب أبدأ فيديوهاتي
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم. ألقي السلام والصلاة على الرسول عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، رجاء ألا تملوا من ذلك. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر جديد قريبا إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.